Bonjour tout le monde. D'abord كما قلنا في البلان ديالنا غنبداو بلا création de dossier Sage يعني la création de société au niveau de dossier Sage. دونك ها هو السيج اللي عندنا سيج كما كتشوفوه. دونك هنا غادي تجي دير فيشي نوفو، هنا غادي دير indiquer l'horizon social de votre société، غنسميوه société X format par exemple. Indiquer les formations DUI activité غادي دير فيها l'activité مثلا revente نبداو حنايا بالrevente. Adresse très important, complément d'adresse, code ville, région, pays. غادي نديرو المغرب ديالنا المراكو. النيميرو ديال السيرين غادي دير هنايا ليدونتيفيون ديال ليدونتيفيون. هذا ليدونتيفيون فيسكال. هادشي كامل بوز امبورطون. هنايا لو 1120 تاع الالكترونيين 1220 ماشي مشكل، حنايا اصلا غادي نديرو بيه ان اكزامبل. دونك فاري هنايا غادي نديرو فيه كونت جينيرال، غادي دير فيه 8 كاركتير. هنايا كيقول لك لي لونغور دان كونت، يعني لي كونت شحال من شيفر بغيتي فيهم. انا درت 8 كاركتير باش يبقى داكشي عندي متناسق. سويفون اوتر يدير درهم ديسيمال. وي غادي دير هنايا جوج، يعني فاصلة ما بعد الفاصلة. سيباراتور ديسيمال سيباراتور ديميني وهداك كاركتير ندير لي زو لي فيشي سامبل. هنايا souhaitez-vous créer votre fichier à partir de modèle standard. يعني si il a dit oui, le fichier sera prêt à l'emploi. Les comptes généraux, codes généraux, taux de taxes, les modèles sont automatiquement précommandés. ولكن هنا إلا درتيها غادي يدير لك الموديل فرونسيز وغادي يدير لك إشكالية. هنا إلا درتي oui mais avec une sélection partielle des données à récupérer ما خداماش لينا كون كنا في لا فرونسية ديك الساعة خدام. non le paramétrage se définit automatiquement manuellement. ديزول يعني هنايا هادي اللي غادي دير باش نتا دير لي كونت ديالك. Cliquez sur le bouton parcourir pour saisir le nom de votre fichier et préciser le répertoire de stockage. هنا دابا فين غادي تلوح mon dossier ديالك. دونك بيرو غنسميوه société X format enregistré auditif مزيان. دونك هنايا دابا ها حنايا سالينا من لا كرياسيون. ندير اوكي identification ديالو لي كونتاكت لي كونت جينيرو. انا دابا الا درتي لي كونت جينيرو راه مازال ما درنا والو. انا دابا لي كونت جينيرو الا درتيهم خصك تجي هنايا ودير دي موديفيكاسيون. غنخدمو او ميم طون تنجيو نديرو لا موديفيكاسيون باش تعقلوا مزيان على هاد لافاغ اش كدير بهاد لافاغ كامله. دونك هنايا دابا اش غادي نديرو ستركتور بلون اناليتيك كود دو جورنال. هنايا غادي دير نوفو غادي نديرو لو تيب دو جورنال. دونك عقلتو عليها ستركتور بلون دو كود دو جورنال. كتجي هنايا نوفو كدير لو تيب دو جورنال اشا. غنبداو لي تريزوري انديكي لو كود غادي تسمي
PQ مثلا PQ. Donc au compte de la banque 51 51 41 0 0. هادي كونت ديال لا بنك. هنا كيقول لك لو كونت تريزوري، حيت عندك التريزوري لا بنك ولا كاس كيكون الجورنال ديالهم بوحدهم، وكيصدي بالكونت ديال لا بنك ولا بالكونت ديال لا كاس اللي غادي يخدمو، راه غادي يبان لكم داك السولد. دونك هنايا لا بدا ما دير الكونت ديال لا بنك ولا الكونت ديال لا كاس، حيت هو ملي كتدخل انت شي حاجه في الغولوفي ديال لا بنك، يعني الجورنال ديال لا بنك، هو اوتوماتيكمون كيصدي بهذا الكونت. contrepartie du règlement, une centralisation finie. هنايا عندك contrepartie du règlement enregistré ولا centralisation. يعني هنايا contrepartie يعني كدير l'écriture كيصدي اوتوماتيكمون ديك l'écriture. الا غادي دير centralisation كدير الجورنال كامل، عاد كيعطيك في لا فان دو موا كيعطيك السولد فينال. هنا غادي نديرو en contrepartie du règlement enregistré. Indiquez sur quel compte vous souhaitez effectuer le rapprochement. Pas de rapprochement pour ce journal sur le compte de contrepartie, sur le compte de trésorerie. هنا دابا الرابروشمون ماشي غنخدمو شويه، غنخدمو حنا بليكسل. خصنا نديرو ستركتور بلان كونطابل. خصنا ندخلوها هي الاولى 51 41 00 00. دونك validation de un nouveau compte. Oui, 51 61 00 caisse. Donc هاد الجوج ضروري، هاد الجوج هاد لي دو كونت خصهم يتكرياو هما الاولين، عفوا هما خصهم يتكرياو هما الاولين. عاد ديك الساعة كتجي هنا كدير نوفو، كدير جورنال دو تريزوري، كود بنك، انتيتولي بنك، suivant. عاد كدير 51 41 contrepartie suivant. Productivité assistance à nouveau trésorerie عاوتاني كود كاس c'est le continent اصلا كان غير جوج. bon achat suivant. عاد غادي دير vente VTE vente suivant. Un nouveau trésorerie générale situation compte OD ampère divers. On va dire suivant, on va dire quitter. Enfin, هما لي جورنال ديالنا تكريو. هادو لي جورنال. عندنا journal d'achat, journal de banque, journal de caisse, les opérations diverses et les ventes. Donc هما لي جورنال تكريو.